ارتفعت الصيحات في مكة لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. أما الحسين شلون كانت تلبياته، أما الحسين كيف لبى، وإذا بالحسين ينادي لبيك بذبح أطفالي لبيك لبيك بذبح رجالي لبيك لبيك بسبي نسائي لبيك لبيك بحرق خيامي لبيك لبيك يصعد شمر على صدري. رحم الله